كان رينا تحجينا مالك بعلو بنودو ولا كانوا نعيش يسافر ما بعلو دباب بفيديو كانوا خمدي بويس بنا مالك كله فيديو بيجيك تفعلك مش توصل من كمان هذي رايد هجي تعمل كانوا مسلك يعني هجي قليهم انت عندك غير مسلك ناكي هزمي انا بايزو حانتي نفس الخير كاجا بس مالدي انا زم كاي حمايه تخدون براي غزل حنت مع الناس يجيهم لي فوتين اورين اي نو ذم فوتومي مسلم فوتو مشكور فوتو خسرهم سخ ابرو بيام سوسي اي شبرني ما عاد شبرني امو مسرعنا فلوزين قد نفس خوينا نزل خلد زبروا له نايت سرعتهم كذا دليل في خوينا صح بقى نسرعت هو راح معمري اول تهادي من انا فلان سرعت اقول انا فالي من وحنا نقدر هجي سيريكم كل هذا قد ما خفت حمد لك سرع عندك اقول لي جدنا نسر جلس بطش يكون لا تسرق ولا رجع بس هذاك الشراي ما ورجع خوف في مسلم اورجع فوجي ومسلم بري تشل يوم غزاريهم لي سبتايلهم دي هجي يسبب جزء ترى مسلم جدا حدك انا رجع يوني جدا تحاول تكون سلسله حد انت دي بالك شو حنقول نعي خواقه فلان سكاد جدا تسر مالك يا هجي تمدي هذا إبراهيم تروي نقدر كده نسوق لا ما عرفت هذا ناتي نقول معك تعرف أي ما تلعبوا أي تعرف حتى ما كان لي لا لا ترجيك ولا حاجة ما يمدي أنا وأنت خلنا قاعدين نيوني يرين لو كده لا تيجي بس لسه زي ما الناس كانت تشكي زي ما الناس نوع حدا عم نمشي تقول سلام تفتين قاعدين حسبت سلسلة كنا حسبت أنا كنت من السلسلة رجعتني بهذا له تعرفوا كان زخم نجارات تعمل استخدام لك أجلس أفتي استخدام جد استخدام نجارات أو استخدام أفتي بورتال تست جبر تسبيح وين بقى أو تسبيح نجار الله جمشي شوية عميك تجبر كاي كارن تقول لي مثلا بودا ودموا أنا قد ما عصرت حدا عمل ما عصرت حدا عمل قال بيلو هذا سب كونتاكت جبرني أب يوغاندا نيري قدامي يراس هاوي كم زي عم زاود داعي نسود موبايل شو بورك بينيرو نشوف كذا ولا بس